بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أساتذة الكرام وزملاء الأعزة، أريد اليوم بهذه المناسبة السارة السعيدة الطيبة أن أسلط أمامكم زوجا على الموضوع المعلن: كيف نؤدي مسؤوليتنا نحو بناء مستقبل هذه الأمة الإسلامية انتهازا هذه الفرصة الثمينة الذهبية. أيها المستمعون الكرام، هذه الحقيقة ليست كافية على من له إلمام بالتاريخ الإسلامي. إن هذه الأمة الإسلامية لقد عاشت حياة العز والكرامة في القرن الأول وبعده، وكان لها مستقبل لامع ونجم ساعد، وتطورت حضارتها وثقافتها حينما كانت متمسكة بدينها ومعتصمة بحبل الله، وحينما كانت جمرة الإيمان تلتهب في مجامر قلوبها، وحينما لم تخمد شعلة التوحيد والعقيدة في داخل نفسها. كان هذه الأمة الإسلامية حية مستيقظة، ولكن من الأسف الشديد أصبحت الآن هذه الأمة الإسلامية جثة هامدة باردة لا روح فيها ولا دم. وإن التاريخ الإسلامي ذاكر بقصص رائعة ونماذج مثالية من البطولات والبسالة والمغامرة والمكافحة، وحافل بأمثال خالدة من روائح الإيمان والعاطفة والوجدان والحب والحنان. وكانت ليلة هذه الأمة الإسلامية كنهارها، وكان مستقبل هذه الأمة الإسلامية لامعا، وكان ماضي هذه الأمة الإسلامية مشركة. ولكن لما انقلبت الأيام وانقلبت معها هذه الأمة، أصبح مستقبلها رهيبا مظلما، وماضيها نسيا منسيا، وحالها مظلما ومهددا بالقدر والأوزاع القاسية والظروف الطاهنة والأزمات المتنوعة. أيها الحاضرون الكرام، إن كنا نريد أن نرى مستقبل هذه الأمة الإسلامية لامعا مشركا وغالغا غزاء وهاجا، ونؤدي دورا هاما مدهشا، ونلعب دورا بارزا معجبا في بناء مستقبل هذه الأمة الإسلامية البائسة اليائسة، وإن كنا نحب أن نبني لمستقبل هذه الأمة الإسلامية قصرا شامخا وصرغا عظيما ممردا من قوارير، فلا بد لنا أن نعيد الثقة فيها نحو دينها وعقيدتها، ونزيل تلك الشكوك والشبهات التي انشغتها الحضارة الغربية والأمم الأوروبية، ونشعل الجمرة الإيمانية التي تكاد تخمد تحت الرماد في نفوسها. فلا بد لنا أن نستخدم تلك الوسائل المادية التي تستخدمها الحضارة الغربية من القوة اللسانية والقلمية والوسائل المادية والإعلامية، لأن الحديد بالحديد أفلح. يا إخواني، من الحقيقة أن الشبان هم أعظم مسؤول للأمة، هم أكبر طاقة للإيمان، هم أوسع مفكر للإسلام. ولكن من الأسف الشديد إن شبان هذه الأمة الإسلامية إنهم ناموا نوما عظيما، إنهم تغافلوا عن الأحكام الإسلامية والأصول الإيمانية، إنهم نبذوا تعاليم القرآنية والسنة النبوية وراء ظهورهم، إنهم قد ذهبوا إلى الزهو والطرف ذهابا تاما، وقد غلبت عليهم الوحشة ووقعت عليهم الدهشة. حالة هذه الأمة الإسلامية في الزمن الموجود تقول شباب المسلمين بلسان حالها: يا أيها الشباب،
انظروا إلى حالكم، وانظروا إلى مشاغلكم، وانظروا إلى أوقاتكم، وانظروا إلى أعماركم، وانظروا ماذا تنفقون من ذلك لربكم، وانظروا إلى غفلتكم عن قول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. رسول الله يقول لكم: لا تزول فدنا عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن صحته، وعن عافيته، وعن ماله فيما أنفقه. يا شباب المسلمين، انظروا إلى أحوال أمتكم. يا أيها الشباب، يا أيها الشيوخ، يا أيها الشيبان، إن الدنيا قد ذهبت، وأن القبور قد فتحت، وأن قيامتكم قد دنت. يا أمة محمد، افتحي عينك وتلاحظي الظروف، وقوزي في الأخطار والمعارك. يا شباب المسلمين، استيقظوا من سباتكم العميق، وقوموا بمسؤولياتكم وواجباتكم. أخيرا يا شبان، فلا بد لنا أن نتمسك بتعاليم القرآنية والسنة النبوية تمسكا قويا. فلا بد لنا أن نقوم أحكام الإسلام وأصول الإيمانية تمسكا قويا وعملا بقوله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا. وأكتفي ببيت عربي: شباب الجيل للإسلام عودوا، شباب الجيل للإسلام عودوا، فأنتم روحه وبكم يسود. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.